السلام عليكم. شو بدي زد تشيلسي أندرلخت اليوم مقابلة موعودة. نقولوا بلي مقابلة اللي غادي مقابلة اللي غادي نشوفوا فيها كثير والكثير في هذه المقابلة بعد التعادل أمام أندرلخت في أندرلخت. شفنا كيفاش اليوم التشكيله اللاعبين اللي عند تشيلسي، المدرب واش راح كيما نقولوا حنا المدرب باش راح صاري راه يوجد الاندرلخت راه في سيمانه ولا سيمانه هو من هذه المقابله تاع لالي تاع شفنا كيفاش تشيلسي جاب التعادل ايجابي هدف لهدف. المقابله سوف تنبعث من جديد، المقابله اللي غادي تقلع من جديد. صعيبه على تشيلسي أندرلخت. شوف ما تساعد حتى واحد المقابله، الناس راهي ربحت برا وفي بلادها خسرت. البارح كي تشوف تدي ليكزومبل البارح لي زونغلي الذين لا يعرفوا الاستسلام. لي زونغلي حاجه اللي تعلمناها من عند لي زونغلي، ما يعرفوش استسلام. شناهم كيفاش الناس اللي كانوا يقول لك البطوله الانجليزيه ما كان والو بطوله، راهي اليوم بارح غادي نشوفوا نهائي تشامبيونز ليغ، نشوفوا ليفربول، نشوفوا توتنهام. اليوم تشيلسي تشيلسي في الميدان تاعها، ونعرفوا بلي تشيلسي في الميدان تاعها باللاعبين تاعها، يعني لاعبين كبار، ماشي لاعبين كي نقولوا هازار، نقولوا ماتيو فوفيتش، نقولوا وين غادي فاني دافيد لويس إمريسيون. غادي نشوفوا لاعبين وين غادي يعطوا الحلول للمدرب تاعهم صاري، غادي يعطوا وين فانيك. ما ننساوش اللاعب ويليان جيرو، وين غادي نشوفوا روبن، غادي نشوفوا بزاف لاعبين اللي غادي يعطوا الحلول، خاصة في الاحتياط. فانيك الاحتياط اللي عندهم نقولوا باللي بيدرو، عندهم دافيد، عندهم لاعبين، عندهم نقولوا بلي غادي نشوفوا صاري عنده الحلول، عنده كيفاش ينجم الشوط الاول الشوط الثاني، يعرف كيفاش عنده الحلول تاعو. فانيك ما ننساوش أندرلخت الفريق اللي عنده فانيك اللاعبين تاعو، عنده نقولوا بلي الفريق اللي ما غاديش يستسلم. غادي نشوف الشوط الاول، انطلاقه تاع الشوط الاول، تما نقولوا حنايا لعبوا في أندرلخت لعبوا شوط واحد راهم هذا شوط ثاني، هذه دروك عند المدربين، عند اللاعبين، خاصة المدربين وين قارين يقراو المقابلة تاع اللي تفوت، المقابلة تاع لالي، كل واحد يرتب الامور تاعو، يقرا مع ستاف تكنيك تاعو، يقرا مع المديرية الفنية تاعه. يعني غادي يشوف أندرلخت، غادي يشوف تشيلسي كيفاش تلعب، غادي يشوف كيفاش الهجوم تاعها، الدفاع، خط وسط الميدان. يعني كل واحد عنده قراءة تاعه، كيما صاري عنده قراءة تاعه. المدرب تاع نقولوا المدرب تاع أندرلخت فانيك عنده قراءة تاعه. يعني كل واحد وعنده قراءة اللعب تاعه. من الصعب باش نقولوا باش ينهزم بطريقة سهلة. هذه هي وين المدرب أولدوف هيلتر، المدرب تاع أندرلخت اللي معروف في أندرلخت، كان مدرب كبير، يعرف كيفاش يمشي المقابلات. كم من مقابله فاز عليها، شفنا كيفاش فاز في الفرق الايطاليه، فاز على الفرق الانجليزيه، فرق المانيه، فرق اسبانيه. ما وصلش غير هكا، هذا المدرب ما وصلش غير هكا، ما وصلش، وصل بالعمل، وصل راه في الدومي فينال، راه باقي له شوط واحد ما وصلش. وهذا ننجم نقول بلي راهي البطولة والهيبة تاع كرة القدم رجعت للإنجليز بعد ما كانت مسيطرة عليها إسبانيا. رجعت الإنجليز. وين شفنا الشوط الأول، نقولوا الشوط الأول كيفاش شفنا كيفاش تشيلسي أندرلخت اللي من الصعب الشوط الثاني التكهن، من الصعب التكهن. كما يقول لك تخاف باش تعطي تكهن. البارح المقابله تاع يوم الثلاثاء تاع الاربعاء، تخاف من التكهن، المقابله تخاف تتكهن فيهم، خاصة الناس وين راهي تقدم مقابلات كبيرة. المدربين لما يحطوا خطط جهنمية. وين المدرب تاع أندرلخت اللي عنده فانيك مهاجمين من طراز العالي فانيك. ما ننساوش عنده اني، عنده لوكا، عنده داني كوستا، عنده سباليستي، عنده فيليبي، عنده
دافيد ابراهيم، هذو خط وسط الميدان اللي غادي نشوفوهم. غادي تشوف مقابله خاصه وين فانيك تشيلسي اللي عندها نقولوا كي نقول هازار. انا واحد من الناس باغي هازار يربح باغي هازار يفوز بالمقابله هذه. هي خاطر عليها في التنشيط النهائي يكون في المستوى. وفانيك ما ننساوش فانيك ايفن نودياك تاع اللعاب هذا جينسون اللي فانيك اللاعبين هذو اللي غادي تشوف منهم تقديم مقابله كبيره، مستوى عالي، ضغط رفيع جدا في المقابله لا تعترف بالجرائد او الاعلام، ولا تعترف بالمستطيل الاخضر و90 دقيقه واش تتمد في المقابله. على هذيك غادي نشوفوا التغيير، نشوفوا هذا الدور الاوروبي اللي غادي يعطينا فانيك مفاجات اخرى. الدور الاوروبي غادي يعطينا مفاجات. كي تشوف شوط اول اندرلخت تشيلسي اندرلخت، مقابله منتهيه بهدف لهدف في لالي. تشوف نتايا اليوم مقابله شوط اول نقولوا الشوط الثاني يبقى عند المدربين. الشوط الثاني اللي غادي يبقى عند المدربين اللي دروك تبان في الشوط الثاني، تبان اللمسه تاعهم، نقولوا تبان اللمسه تاعهم. خاطر دائما المدربين البارح كي تشوف المقابله اللي تلعبت البارح، المقابله اللي تلعبت بالامس، تشوف اللمسه تاع المدرب في الشوط الثاني. تشوف كيفاش الا كان منهزم يخرج لك ميليو ديفونسيف، ويدخل لك ميليو اقسام، يدخل لك مهاجم خط وسط هجوم، يدخل لك في الهجوم، يخرج لك اتاكو، يخرج لك ديفونسور، يلعب لك بثلاثه، يلعب لك كاع في لاطاك. يعني كاين تشوف هاد الصوالح في الميدان، تشوف تغييرات في الميدان، تشوف كيفاش المدربين كيفاش يلعبوا بالخطط، تغيير الخطه. كيما البارح انا شفت البارح باش عاودت ولات النتيجه، ولات 3-2. يعني المقابله شتا انايا كيفاش المدرب كيفاش حط لعب بثلاثه كي كان خاصو بونت، لعب بثلاثه بلا ديفونسور ما كلش الامام. شنا كيفاش سيطروا. هذه هي المقابله. هذوما تشوف المدربين كيفاش يمدوا الخطه تاعهم. تشوف فانيك ما ننساوش الحارس تاع اندرلخت كيفن ترامب، اللي فانيك حارس في المستوى، الحارس اللي عنده تما. شوف اليوم نقولوا باللي الشوط الاول يكون صعب، الشوط الثاني فانيك الشوط الثاني اللي غادي نشوفوا مدربين، غادي نشوفوا التخطيط تاع المدربين، كيفاش نشوفوا الخطه تاع المدربين، خاصه وين غادي تشوف هازارد، تشوف اوليفين، تشوف جيرو، تشوف ويليان، تشوف غادي تشوف بزاف، نشوفوا بزاف لاعبين اللي غادي نقولوا بلي غادي يلعبوا، يعطوا نكهه في الميدان. تشوف منا تاع اندرلخت وتشوف منا تاع تشيلسي، غادي تشوف نكهه في اللعب، تشوف تغيير في اللعب، تشوف الفنيات، تشوف تقاليد تاع فرق. تشيلسي تسمع عنده تقاليد، اندرلخت فانيك عنده تقاليد. تشيلسي 1905، تشيلسي 1905، من 1905 راه في قرنوشي، عنده تقاليد، عنده شخصيه، عنده هيبه تاعه تشيلسي. باش ما نغلطوش، اندرلخت فانيك راه من 900. هذو فرق عريقه، فرق ليس بتاع الامس، ولا فرق عريقه، فرق اللي عندها الهيبه تاعها، عندها التقاليد تاعها، عندها لاعبين كي يجوا لازم كي يدير ذاك التريكو لازم يعرف علاش راه لابس التريكو. سي محمد اليوم انايا نشوف صاري الشوط الاول. هذا المدرب المخضرم، المدرب اللي يعرف كيفاش يخدم المقابلات، يعرف كيفاش يقرا المقابله. غادي نشوف باللي صاري هو اللي غادي يدير الفرق في الشوط الثاني بالتغييرات بالخطه تاعو. هذه هي خاطر عليه انا واحد الناس نتمنى تشيلسي هو اللي يفوز بالمقابله، نتمنى خاطر انا نبغي الفوتبال، نتمنى باللي تشيلسي هو اللي يفوز بالمقابله، ونشوفوا مقابله كبيره، نشوفوا بلي نشوفوا فيها فنيات، نشوفوا فيها خاصه اندرلخت اللي فانيك راه في الدور النهائي، النصف النهائي اللي غادي ما يسمحش
غادي ما يسمعش، ما غاديش نشوفوا مقابله سهله في الدومي فينال، ما غاديش نشوفوا مقابله سهله في الدومي فينال، غادي نشوفوا مقابله كبيره، نشوفوا فنيات، نشوفوا جمهور، نشوفوا روح رياضيه، نشوفوا بزاف صوالح. هنايا لو ميير كي كان صحيتو.